السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض وصفة جديدة، هي رز بالخضار بكرات اللحمة أو كبسة بكرات اللحم. هي وصفة لذيذة جدا وسريعة وسهلة، ومكوناتها بسيطة ومتوفرة في البيت، وطبخة في حلة واحدة. وتابعوني لآخر الفيديو عشان أقول لكم على سر مهم جدا في تتبيلة الكفتة. وقبل لما نتكلم عن المقادير وطريقة التحضير، ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير للفيديو عشان يوصلكم كل جديد. اول حاجة معانا نص كيلو من اللحمة المفرومة، وممكن نستخدمها بالشكل ده او نفرمها فرم ناعم اكتر من كده علشان تكون سهلة معانا اثناء تشكيل الكفتة. وهنضيف عليها كمان بصلة مفرومة متوسطة الحجم. طبعا البصل بيدي نكهة جميلة جدا في الكفتة. وهنضيف نص كوباية من البقدونس الاخضر، بيدي نكهة رائعة ولون حلو قوي وشكل جميل في الكفتة. بعد كده هنتبلها بتوابل بسيطة بس هتدي طعم رائع جدا. هي معلقة صغيرة من البابريكا وبهارات اللحمة، الملح، الفلفل الاسود. بهاراتها بسيطة جدا وسهلة ومتوفرة وهتدي نكهة اكثر من رائعة. ومعلقتين كبار من الزيت النباتي. وهنقلب كويس جدا. بعد كده هنعجنها بايدينا علشان نبتدي ان احنا نشكلها. طبعا لو الفيديو عجبكم ما تنسوش لايك للفيديو عشان نوصل الفيديو لاكبر عدد ممكن من اللايك. ولو الفيديو ما عجبكوش اعملوا لي ديسلايك واكتبوا لي في الكومنتس ايه الحاجه اللي ما عجبتكوش، هكون سعيده جدا بيها. هنا عجنتها كويس جدا. هبتدي ان انا اشكلها لكرات. جهزت معايا صينيه وحطيت فيها ورقه زبده ودهنتها مسحه زيت عشان نمنع التصاق الكفته. وهنعمل الكفته لكرات قد حجم الليمونه الكبيره بالشكل ده. هنا عملت كل كمية الكفتة اللي معايا. هدخلها الفرن على فرن مسبق التسخين درجة حرارة 180، وبعدين هتابعها لما تستوي هشغل لها الشواية. هبتدي ان انا اعمل الحلة اللي هحط فيها الخضار والرز. هضيف معلقة كبيرة من السمنة النباتي ومعلقة كبيرة من الزيت النباتي، وهدوب معلقة السمنة. بعد كده هضيف عليها بصلة مفرومة متوسطة الحجم، ويفضل انه يكون بصل ابيض. هقلبها تقليب مستمر لحد بس لما تدبل معانا، مش عايزاها تاخد لون. وهضيف عليها معلقة صغيرة من الثوم المفروم. الثوم برضو بيدي نكهة جميلة جدا ومهمة قوي في الوصفة دي. هقلبه لحد بس لما يدبل معانا برضو. بعد كده هضيف عليها مكعبات صغيرة من الطماطم، يعني طماطمية واحدة متوسطة الحجم، وهقلبها كويس جدا لحد لما تدبل معانا. بعد كده هبتدي ان انا اضيف عليها 3 حبات من الهيل و4 حبات لورا وقرنفل وفلفل اسود ومستكة وليمون اسود. طبعا كل ده حصى مفيش فيهم حاجة مطحونة. وهقلب كويس جدا لحد لما ريحتهم تطلع. بعد كده هضيف التوابل، معلقة صغيرة من الملح، الكركم، الكاري. بعد كده هقلب كويس جدا. وهضيف معلقتين كبار من الصلصة، بتدي لون حلو قوي في الكبسة. وهنقلب كويس جدا. بعد كده هضيف 4 كوبايات من المية، لان انا هضيف كوبايتين من الرز البسمتي. وطبعا نفس المية دي اللي هنسوي فيها الخضار. فبعد كده الجزء اللي هيتبخر من المية هضيف حوالي كوباية مية وانا بحط الرز. وهقلب كويس جدا عشان كل حاجة تختلط مع بعضها. وهنستنى 5 دقايق بس لحد لما الطماطم تتسبك شوية. بعد كده هضيف مكعبات صغيرة من البطاطس.
وعليهم هضيف بسلة وجزر، وطبعا الكميات حسب الرغبة، لو احنا عايزين نزود اكتر ممكن نزود بالشكل ده. بعد كده هضيف كرات اللحمة بعد لما طلعناها من الفرن، وهنقلب تقليب بسيط. بعد كده هبتدي ان انا اضيف الرز. معايا كوبايتين من الرز البسمتي مغسول ومنقوع ربع ساعة، هبتدي ان انا اضيفه في الحلة، وهنقلبه تقليب بسيط بالشكل ده. طبعا في البداية بتكون النار عالية، وبعد كده لما هيبتدي ان هو يغلي معانا هنخلي النار متوسطة، ولما يتشرب كل المية هنهدي النار تماما. هنا هضيف كوباية المية اللي اتبخرت اثناء تسوية الخضار، وكمان هنضيف طبعا الملح، لان الملح اللي في الاول احنا ضفناه علشان الخضار. هنا معلقة الملح دي علشان الرز، وهنقلب تقليب بسيط ونغطي الحلة عشان يكون سهل في التسوية. هنا بعد لما استوى الطبق جاهز معانا، سهلة جدا وسريعة، ومكوناتها بسيطة وطعمها اكثر من رائع، ومش هتبطلي تعمليها. وارجو ان الوصفة تكون عجبتكم، واكتبوا لي رأيكم في الكومنتس سواء لايك او ديسلايك. واتمنى يكون الوصفة عجبتكم، وما تنسوش لايك وشير للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.